اهلا بيكم. يلا نعمل مع بعض غدا اليوم. محضره عندي بصله مفرومه مع 4 فصوص من الثوم وكعب من الزبده ومعلقتين من زيت الذره. هبتدي اقلبهم لحد ما البصله تاخد اللون الذهبي دوت. هنزل عليهم بعد كده بكوبايتين من عصير الطماطم. الطماطم دي انا كنت مخزناها مع معلقه من الصلصه. هبتدي اقلبها مع بعضها لحد ما تتسبك عندي وتبقى بالشكل ده. اكون محضره عندي لوبيا انا سلقاها سليق كامل. هبتدي انزل بيها على الصلصه بالشكل ده. هقلبها كويس جدا. بعد كده هجيب عندي كبشه ونص من الشوربه، ومعلقه صغيره من الملح، ومعلقه صغيره من الفلفل الاسود. انا الشوربه عندي حاطه لها الملح بس مش كتير، زي ما انت شايفه بالشكل ده. هبتدي اقلبها. بعد كده هجيب عندي بقى اللحمه انا سلقاها سليق كامل، هنزل بيها على اللوبيا، وهزود عندي كبشه من الشوربه وهسيبها بقى تغلي لحد ما تستوي معايا، وهتبقى شكلها زي ما انت شايفه بالشكل ده. بجد طالعه ريحتها تحفه وطعمها خطير، مستويه وطعمها حلو قوي. هنعمل بقى الملوخيه خضراء مع بعضينا. عندي الشوربه والملوخيه وعندي التقليه على النار. اول ما الشوربه تغلي هنزل بالملوخيه زي ما انت شايفه بالشكل ده، وهبتدي اقلبها لحد ما تفك خالص. بعد كده هجيب عندي التقليه بعد ما اخدت اللون الذهبي، وهبتدي انزل بقى بالطشه على الملوخيه زي ما انت شايفه بالشكل ده. مش عايزه اقولك على الريحه، بجد تحفه، طعمها خطير وريحتها حلوه قوي. وبكده يبقى انا عملت معاكي اللوبيا باللحمه، وعملت الملوخيه الخضراء بطريقه سهله جدا وبسيطه. وده كان غدا النهارده. انا محضره عندي اللوبيا مع اللحمه والملوخيه، وعملت جنبهم رز بشعريه وسلطه خضراء. اكله بسيطه بس بجد طعمها تحفه، مغذيه جدا. زي ما انت شايفه بالشكل ده. امشي بنفس الطريقه لو انت لسه عروسه مبتدئه، بجد هيعجبك قوي. واستنيني في وصفات تانية كتير باذن الله هتعجبك. ما تنسيش اللايك والشير عشان كل جديد يوصلك من قناه مطبخ فوفا. والف هنا وشفا. السلام عليكم.